يا جماعة، اخر الاخبار في القضية متاع فاطمة المتحايله هذيا، على اساس جاتني لي انا شكون عمل لي سحر بتصويرتي وتصويرة ولدي، ومشيت للعباد اللي هذا تقول له راهو فلانه هزت لك تصويرتك باش تشكب العباد في بعضها، و des discussions مركبة وحكايات وخرم كبير. donc التجأت للقضاء، وتوا حسب التحريات الاولية donc ما اسمهاش فاطمه، اسمها زاويه. donc زاوية المتحايله اسمها زاوية مش فاطمه، OK؟ والباقي خليه في القضيه، ان شاء الله قام يتبعوا فيها. bon، في 2023 فما واحدة جاوبتها، حاصل عملت page وكبرتها ودخللها في فلوس تويك على حسابي انا. توا كي باش نجاوبها شنو باش تكبر؟ زعما تكبر يدها في رقبتها؟ لا علينا، تويك بعث كل شيء لل avocat والقضاء باش ياخذ مجراه. لما نحفلها ساقيها من المركز للمركز مانيش باش نجاوب. اي قال الراجل move to the next. اللي يهمني extra money، no extra stress، no extra worry. فيسبوك من نهار اللي ولا يخلص في الانستريم فيسبوك والانستغرام، العباد كلبت، العباد الكل في عروضات بعضها. الناس كل ولت مسحوره، الناس كل ولت ساحرة بعضها، فهمت؟ شكون اللي اكثر نسبه مشاهده؟ بيلا ايميلي اكاهو سحرة تونس كامله. والله وبيلا ايميلي مسكينه حاطه يدها على خديها وقاعدة تتفرج في الخنار. بالله على ذكر شعنونه، انت هي اللي تسحري فينا، اك العينين الزرق اللي لبستهم هذوكم كالجرانه هذوكم، كي واحد عرفت كيما السيم صلابيم، كي واحد يخزر لها بركة ما ينجمش، تلمو عينيها ملزلزه. بالله لتوا لا لقيت produit يصلح لك شعرك بالرسمي. انا في ظرف عام شعري طويل ولا الهوني، انت لتوا مخيش و extensions، perruque الهوني، perruque déphasée على تعات شكل تو شيء. ولا جبت على بالي ايميلي juste بالعاني باش تخرج تلانسي البارفان والبيجاماوات اللي تحاحي.